Pause beauté. Pause beauté. Salut salut، توا وقيت la pause beauté على IFM. نكملوا نحكيو على الاحجار الكريمة puisque c'est tendance والناس الكل بنات واولاد يلبسوا فيهم comme accessoire. اليوم باش نحكيو على الحجرة ال cornaline اللي لونها rouge orangé واصلها جاي من الاوروغواي والبرازيل وحتى زاده من الهند. ال cornaline باهيه للناس النرفوزيه، والتنرفيز مش باهي لكم ماكم تعرفوا. En plus تخرج les toxines من البدن باش يبدا البدن نظيف وصحي وما يوليولناش مشاكل تولي تظهر حتى على ال peau. ال cornaline تبعد عليكم الحشمة الزايدة والخوف والحزن وتعطي courage وتبعد زاده les pensées négatives باش تبداو قويين ومزيانين. Donc خليكم ديما تحفونين ومزيانين مع la pause beauté على IFM. Pause beauté.